كنا ومربنا التيسير نبى نبتدي بالقول والله يسهلها. هو الخالق اللي عنده الامر والتدبير ليولع السود الليالي بتايلها. حدني على بدع القوى في امور غير امور على الرجال يصعب تجاهلها. لي صار غير الرجل نسمه ولا تدري على هالمخارج ودك الله يقبلها. كلام الرجال اللي مشت قد منا بالسير وحنا عرفنا كل حاجه من اولها. لكن الحمل لو زاد يبقى هذا السير ما شاء الله تبارك الله. يشيل الحمول الكامل.